أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن في مقعد صدق
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم
ونفس وما سواها والليل يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما ما شاء الله.